الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والكلمات طيبة ويبقنا طاقة لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ماني گواهی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرگی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Salama kelime. Salama kelime توحید مانی اکیلا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير. تنجم كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Spesiamo كلمة الذي كبر ونكب السنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه والتبلات من الكفر والشرك والكذب والبدعة